السلام عليكم. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا مستعدين تسمعوا حكاية جديدة. وهاد المرة حكايتنا على أسطورة معروفة في مصر سميتها نداها، بحال عندنا في المغرب عيشة قنديشة. مستعدين؟ يلا نبداو. هاد القصة معروفة في البوادي المصرية، وكيقولوا إلا كان شي واحد غادي في طريق زراعية أو لا في شي خلا وسمع صوت ديال شي مرا كتعيطلو بالاسم ديالو، من الأحسن يسد ودنيه وما يعطيش الاهتمام لداك الصوت ويخوي ديك البلاصة في أقرب وقت ممكن، لأن داك الصوت ماشي ديال بنادم أصلا. وإلا مشيتي موراه غادي تحس براسك مسحور وتابعو بلا الإرادة ديالك، وما غاديش تقدر توقف رجليك اللي غادية مورا داك الصوت اللي ديال نداها. ومسمينها نداها لانها كتعيط بالاسم ديال داك الشخص اللي غرضها فيه. وهاد نداها عباره عن مخلوق كيخلع مصور في هيئه بنت زوينه، ماشي حتى زوينه، فائقه الجمال، والصوت ديالها حسن منها. وإلا بغات شي واحد وعشقاتو كتقرر تديه معاها للعالم ديالها، العالم السفلي، وهذا العالم اللي تيقولوا عليه تحت الارض. وهذا الشخص اللي بغات تديه معاها ما يقدرش يرفض الطلب ديالها، لانه لا رفض غادي يموت. وكاينين شي ناس رجعوا مورا ما مشاو مع نداها، ولكن رجعوا هما فاقدين العقل ديالهم ودايعين في الخلا كيقلبوا عليها. وفي جميع الاحوال الا عيطات نداها لشي واحد، اما كيولي فاقد العقل ديالو ويا اما كيموت. وكاينين شي ناس ساكنين في البوادي مصر خرجوا بالليل وما عاودوش رجعوا وما عرفوش فين راهم ليومنا هذا، رغم ان قلبوا عليهم وما لقاوش لهم الاثار. حتى كاينين شي ناس جاتهم حالة الاكتئاب ما تيخرجوش من الدار لا بالليل ولا بالنهار. ونداها كتسيف بزاف ديال الصفات، وصوتها زوين لدرجه كتسحر الواحد اللي كتعيط ليه بسميتو وما تقدرش تقاومو ولا تبعد عليه. وكاع اللي عاودوا عليها تيقولوا باللي زوينه والجمال ديالها ما تقدرش توصفه، وباين وواضح حتى في الليل، وكتشوف واحد النور جاي منها. وكاينين شي بعض الناس اللي شافوها ولا نجاو من تحت يدها كيقولوا عينيها مشقوقين في الطول بحال عينين الحنش، ولابسه سلسله في عنقها كتشبه الحنش، وشعرها احمر شويه، وما كتمشاش على الارض، بينها وبين الارض شي سنتيمات. وهذا هو اللي كيساعدها باش تجري بواحد السرعه كبيره. وكيقولوا لابسه كسوه طويله وبيضه وواسعه شي شويه بحال كسوه البيضه ديال العروسه. وكاينين شي ناس كيحكيو بزاف القصص غريبه وقعوا لهم ولا وقعوا العائلات والمعارف ديالهم، بحال واحد القصه ديال واحد السيد ومراته كانوا جايين بالليل بواحد العرس ودايزين في منطقه زراعيه، بحكم كانوا ساكنين في الباديه. ملي كانوا غاديين الراجل سمع نداها كتعيط بسميتو وهو دار ومشى عندها. ملي شافته مراته غادي بدات كتغوت وهو يفيق ورجع، وقالت لها نداها هاد المره نقدتيه، مره اخرى ما غاديش يفلت من يدي. داكشي لاش اللي جا عندهم كينصحوه باش الا كان غادي لواحد بالليل وسمع سميتو كيعيطوا ليه يسد ودنيه ويهرب من البلاصه اللي هو فيها، لانها غالبا غادي تكون نداها. ومن الاحسن الانسان الا خرج بالليل يدي معاه شويه ديال الملحه، لان الملحه هي الوحيده اللي يمكن لها تنقذك من نداها والتاثير ديالها. وكاين حتى مؤلفين كبار الفوا كتب كيهضروا على نداها، منهم المؤلف الدكتور احمد خالد توفيق، كاتب مشهور لقصص الرعب، كتب روايه مشهوره سميتها اسطوره النداها. وكانت كتحكي هاد الروايه على نداها فاش كتبغي شي حد وكتعيط ليه بسميتو خاصو يتزوج بها ويمشي يعيش معها في العالم السفلي ديالها. وكاينين شي وحدين فاش تيقتلوا شي واحد كيديوه بالليل ويلوحوا اما في شي منطقه زراعيه ولا حدا شي واد باش يسميوها في نداها ويتخلص من الجريمه ديالو. والناس يقولوا باللي نداها هي اللي قتلته، خصوصا في البوادي ديال مصر عندهم دوك التقاليد ديال الطار اللي كيكونوا ما بين جوج العائلات. وكيقولوا بلا نداها ماشي كتسيف غير على هيئه بنت زوينه، كتسيف حتى على اشخاص كيكونوا من العائلات ديالك، بحال ولد عمتك ولا بنت خالك ولا شي حد عزيز عليك. وواحد النهار وقعت واحد القصه ديال واحد الراجل عسكري كيعاود على داك النهار المشؤوم اللي شاف نداها فيه. فاش كان يلاه شاب مشى يزور واحد صاحبو عايش في منطقه زراعيه، وفاش سال الزياره ديالو كان ديك الساعه الليل وخاصو ضروري يمشي لانه كان خدام. وقبل الطريق باش يوصل لواحد المحطه ديال القطارات اللي كانت بعيده واحد شويه. وكيعاود فاش كان غادي شاف واحد الفلاحه غادا كتميل قدامه بواحد المشيه باش تل الانتباه ديالو. شويه اختفات وجات موراه، وعاود اختفات وجات قدامه،
من بعدها جات موراه وبدات كتعيط له بواحد الصوت فاتن ورقيق. المهم الراجل كان عارف بالقصه ديال نداها، وهو بدا كيجري بكاع القوه اللي عطاه الله، وما حدو هو تيجري وهي كتقرب اكثر واكثر، وشعرها كيطوال ووجهها كيخيب ورجليها كيتحولوا رجلين ديال الحمير، وشويه غوتت بواحد الغوته مجهده بزاف، هو فشلوا عليه رجليه ورغم ذلك ما وقفش بقى تيجري. فاش وصل للمحطه لقى واحد الراجل عطاه كرسي باش يجلس يرتاح، وعطاه حتى الماء وقال له الحمد لله على سلامتك، راه ربي كتب لك عمر جديد، راني سمعت الغوته اللي غوتت نداها. ومن داك النهار والراجل ركب فيه واحد الرعب، والجسم ديالو بدا كينقص بشكل كبير ودايما مخلوع، واخا كان من الناس اللي ما كيتيقوش بهذا الشيء ولا كيتيق، وسمى على نداها بنت الجن. وللاسف نداها ما كايناش غير في مصر او لا غير في الدول العربيه، نداها كاينه في بزاف ديال الدول وباسماء مختلفه، بحال عندنا في المغرب عيشه قنديشه اللي حتى هي كيقولوا زوينه ورجليها الجمل، وكتفتن الرجال وتديهم معاها وتقتلهم وتاكلهم، وباش تقضي عليها خاصك تحرقها بالعافيه. كاينه حتى في الامارات وسميتها الدويس، وهاد الدويس سميه ديال واحد الاله حاده بحال المنجل، وتسمات بهذا الاسم لان الدويس كان دايما في يدها، بمعنى اصح ان يديها كانت عباره عن الدويس يعني المنجل. وقالوا بلا زوينه وريحتها زوينه، وهي كانت كتخاف من العيالات وكاع الضحايا ديالها غير رجال، وكانت كتقتلهم وتاكلهم وما تخليش فيهم حتى حاجه، وهي كتختفي بحال ما عمرها كانت لا هي ولا الضحيه ديالها، لحقاش ما كانوش كيلقاو الجثه. والاسطوره ديال نداها كاينه حتى في اليونان، وكانت سميتها سيرينات، والاسم ديال سيران يعني عروسه البحر، وكيقولوا عليها باللي كتبان غير في جناب البحر، وكتبقى تغني بواحد الصوت زوين وجذاب كيجذب اي واحد سمع هذا الصوت، واللي ما عجبوش او ما جذبوش الصوت ديالها كانت كتجرو وتدخلوا البحر باش يغرق ويموت. وكاينه اسطوره في اليابان ديال واحد المراه سميتها كوشيساكي اونا، والمعنى ديالها الفم الممزق، وهاد المراه تيعاودوا باللي كانت زوينه بزاف، والناس كانت كتبغي تشوف الجمال ديالها، وكانت مزوجه بواحد الراجل اللي كان كيغير عليها بزاف، وبداو كيهضروا عليها الناس وقالوا لراجلها انها كتخونو. واحد النهار كان كيهضر معاها وهو يتعصب وجا واحد المقص وقطع لها فمها من اليمين حتى اليسار، وقال لها دابا ما بقيتيش زوينه وما بقاش شي واحد غيشوفك زوينه. والروح ديال هاد المراه رجعات باش تنتقم من راجلها ومن كاع الرجال، خصوصا الرجال اللي كانوا السبب في الموت ديالها، وكيقولوا باللي هاد المراه كتبان بقناع مغطي وجهها باش ما يبانش الفم ديالها مقطع من جوج جوايه، وكتعيط لشي راجل وكتقول له واش انا زوينه، ومني كيقول لها انت زوينه كانت كتحيد القناع وتعاود تسولو واش انا زوينه، الا خاف منها وقال لها لا ما زويناش كتجبد المقص اللي قتلها به راجلها وكتقتلو، وإلا قال لها انت زوينه واخا حيدت القناع كتسنى حتى يوصل لدارو وتذبحو حدا دارو، يعني في جميع الحالات كيموت. وفي السعوديه كيختلف الامر، كيقولوا كاينه مراه سميتها السعلال، شي تيقول هاد المراه زوينه ورشيقه، وشي تيقول خايبه وشعرها مغطي الجسم ديالها كامل، وتيقولوا باللي هاد المراه ما كتعرفهاش غير بالخطوات ديال رجليها، فاش كتكون كتمشى كتخلي الارض محروقه في البلاصه ديال رجليها، وكيقولوا الناس باللي كتجي غير في الليل وكتبقى تغوت وتقول ساعدوني كاين الديب ساعدوني كاين الديب. وبطبيعه الحال اللي كان كيسمعها ويجي يساعدها راكم عارفين شنو غادي يوقع ليه. ورغم اختلاف هذه الاسطوره من دوله لدوله كاين الاشتراك بيناتهم، وهي انها امراه وكتبغي تقتل الرجال، وتيقولوا باللي هاد الاساطير اللي في هاد الدول مفتعلين من طرف المجرمين اللي كيبغيو يغطيو على الجرائم ديالهم، او النساء باش يخلعوا الرجال ديالهم وما يبقاوش يجريو مورا الشهوات والنزوات ديالهم. وما كاينش غير في هاد الدول اللي ذكرت، كاينين حتى في الجزائر واسبانيا والعراق والعديد من الدول. كنتمنى هاد القصه تعجبكم وما تبخلوش عليا باشتراك واعجاب وحتى بارطاج. الى عجبتكم القصه يمكن لكم تشاركوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. السلام عليكم ونتلاقاو في القصه الجايه ان شاء الله.